السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعي مطبخ نبأ. كنتمنى من الله هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة وانتم كتشاهدوه ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم طريقة تحضير مرتديلا او الكاشير اللي سهل وبسيط، تحضير منزلي وصحي في نفس الوقت. كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. والمقادير جد بسيطة وموجودة في اي بيت، مقادير دائما عندنا متوفرة. وبلا ما نطول عليكم وغادي ندوزو المقادير وطريقة التحضير بالصلاة على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. كما كتشوفوا معايا المقادير، عندي هنايا 4 معالق كبارين ديال الروز، أو غادي تسلقوا كأس في أول مرة باش غنحضروا به إن شاء الله 2 ديال الكاشيرات. وعندي سميدة ديال الحرشة رقيقة، وعندي 4 بيضات، نصف كأس ديال الزيت، شوية الزيتون اختياري، مكعب ديال المذاق، ثومة من الأفضل إلا كانت عندكم بودرة، والتوابل. وغادي تجبروا المقادير مكتوبة في صندوق الوصف مضبوطة. عندي هنا شوية الخرقوم، شوية الابزار، شوية الملحة، شوية الكيمون، فلفل أحمر أو فابريكا، وعندي شوية ديال روس الحوانت إلا كانت عندكم متوفرة. وغادي ندوزو دابا باش نشارك معاكم طريقة التحضير ان شاء الله. عندي هنايا 4 معالق كبارين ديال الروز من بعد ما سلقته، 4 معالق ديال السميد رقيق، وغادي نعدل هذيك ضمتي هذاك مكعب ديال المذاق، التوابل ديالي. غادي نضيف نصف كأس ديال الزيت، 2 بيضات بحجم كبير، بلا كان عندكم صغارين نضيفوا 3، شويه الفلفل حار على حسب الذوق. وغادي نطحنو طريقه جد سهله وما كيديش منا الوقت، كيوجد بواحد الطريقه بواحد السرعه. من بعد غادي نطلقوا السلوفان ديالنا. بالنسبه للناس اللي ما كتبغيش تعدل السلوفان، يمكن لكم تعدلوا في شي كاس اولا في شي ديك الطويصات ديال الدجاج، غادي عدلوا فرشوا فيهم الكاغيط ديال الطبخ، وغادي تكبوا فيهم الخليط ديالكم، ومن بعد تغطيوهم باش ما يطيح لكمش فيه هذاك العرق ديال البخار. كما كتشوفوا الخليط ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. غادي نعدلوا فيه شويه الزيتون، هذاك اللي كيكون ما فيه شي العظام، اختياري، واذا كان كيتوفر عندكم عدلوه، ما كانش كيتوفر ماشي ضروري، على حسب المتوفر عندكم في المنزل. غادي نستوي بهذه الطريقه، ومن بعد غادي نشدو البلاستيكه ديالنا السلوفان ديالنا عفوا، بهذه الطريقه. هذه طريقه سهله. ومن بعد كنلفو وكنعقدو من هذوك الجنيبات اللي كيبقاو لنا. حاولوا تدفعوا الخليط ديالكم من الوسط، وملي تكونوا كتعملوا العقيده لويو عادي كعملوا العقيده وزيروا عليها مزيان. غادي نعاودوها باش كنتاكدوا انها مسدوده مزيان، ومن جهه اخرى بنفس الطريقه. حاولوا عفوا ما تدفعوش الخليط بزاف وما تزيروش بزاف، يعني يبقى لكم هذاك الخليط من داخل مزير بزاف على ود باش ما يجيكمش، حيت السميده ملي كطيب كتزيد تنفخ شويه باش تلقى راحتها. وغادي نعقد بهذه الطريقه بنفس الشكل الاول، وغادي نجيب واحد طرف ديال بابي الومنيوم، غادي نزيد نلفو من فوق من هذا باش كنتاكدوا. وبابي الومنيوم كيساعد كيجمع السخونه وكيساعد على الكشف ديالنا باش كيطيب بسرعه. كنلفوها بهذه الطريقه سهله، وغادي نعدلوه في الطنجره ديالنا الكسكاس
باش يتبخرنا انا كنفضل هاد الطريقه هادي على نسيبو في الماء. وضروري ملي تكونوا غادي تعدلوه في البرمه ديالكم ضروري عبروا على القياس باش يساعدكم فيه. صافي قعدت عندي الماء كي سخون من قبل، طلعت فيه درجه الغليان. ودابا غادي ندوزو باش نحضروا الكاشير تاعي اللي بنفس المقادير اللي غادي نبدلو فيه. هو جداد عندي هنا واحد 150 غرام ولا 200 غرام، وما غنديرش الكيمون فهاد الكاشير هذا ديال جداد. بالنسبه للناس اللي كيتوفروا على بودره ديال الثوم من الافضل يعدلوا البودره ديال الثوم. انا عدلت المقادير هنايا، تقطع لي الفيديو كدير اللي كيصور هو ما كيصورش. عملت نفس الشيء اللي عملت في الاول، 4 المعالق الروز، 4 المعالق ديال السميد، 2 البيضات بحجم كبير، نصف مكعب ديال المذاق، نفس التوابل زولت منهم غير الكمون والفلفل الحار، نصف كاس ديال الزيت، الملح على حسب الذوق. فقط هادو هما المقادير اللي عدلت هادي كاملين. شويه ديال الفلفل الاحمر. صافي وغادي نخلطو في الهشوار ديالنا بنفس الطريقه حتى كيتخلط الخليط مزيان وجدات كيتطحن مزيان. ضروري كتشوفوا الخليط ديالي من بعد ما تطحن ها الشكل ديالو. غادي نفرش بابي السلوفان عفوا بنفس الطريقه الاولى، وغادي نكب الخليط ديالي. حاولوا تبقاو توزعوه على الشكل طولي باش كيجيكم بنفس القياس. كما قلت لكم ضروري بقاو تعبروا على حسب الطنجره اللي عاد عدلوا فيها الكسكاس ديالكم باش ما يجيكمش كبير على الكسكاس. غادي نقطع فيه هذوك الطريفات ديال الزيتون اللي بقاو لي، هاد ما عدلتهم مقطعين، وفي الاول كما شفتوا معايا خليتهم كاملين. غادي نلف كما قلت لكم بنفس الطريقه وغادي نسد مزيان. ضروري لويو هذاك السلوفان هذيك سدوه. بالنسبه للناس اللي ما كيتوفروش على بابي الومنيوم يمكن لكم تعدلوها في شي سربيته اللي تكون شي غليظه بزاف وعدلوها فيها كيجي بنفس الطريقه حتى هي كترد السخانه وكتجمع البخار. من بعد ما كتجوز واحد 30 دقيقه او 35 دقيقه كتحاولوا تجيبوا واحد الكردون وتقبوه. الا طلع لكم ناشف كيكون ما بقى له والو يوجد، واذا طلع لكم فسك كيكون باقي خصو شويه يطيب. ودابا من بعد ما طاب لي الكاشير ديالي الاول كما شفتوا معايا، ضروري خليوه حتى كيبرد مزيان عاد كحيدوا له هذاك السلوفان. انا بغيت غير نوريه لكم كيفاش كيجي، وانايا ان شاء الله خرجته كما كتشوفوا كيتقطع بكل سهوله، ولكن يمكن له يتفرتت معاكم خصوصا اذا كان عندكم شي موس ماشي حاد وما عرفتوش تقطعوه. اذا كان سخون غيتهرس لكم. اهم حاجه خليوه حتى يبرد مزيان. صدقوني كيجي رائع بزاف. بنتي كتجي كتقول لي خصني وكنقول لها باقي سخون وهي بغاتو كيحماقوا عليه. انا دائما عندي معتمد في المنزل ديالي كيتسالى وكنعاودو دائما. غادي نخليه حتى يبرد. ومن بعد ما طاب الثاني كما كتشوفوا معايا راه باقي سخون بزاف. كما قلت لكم ضروري خليوه حتى كيبرد مزيان على خاطرو. انا برد لي شويه ما بردش بزاف ولكن المهم برد شويه.
غادي نحاول نكملو التقطاع باش نشارك معاكم كيفاش كيجي. من بعد ما كملت الاول والثاني ديال الجداد، صدقوني المذاق ديالهم جا رائع بزاف، كنتمنى تجربوه ورجع ان شاء الله حتى نتوما عندكم معتمد في المنزل ديالكم من وليداتكم احسن من هذاك اللي كنشريو من المحلات اللي ما كنعرفوش اصلا باش مصايب ولا شنو كنعطيو لوليداتنا. كنتمنى تعجبكم هاد الوصفه ديال اليوم وتجربوها، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.